عليكم، نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وتكونوا بصحة جيدة ان شاء الله يا رب. كما العادة فيديو جديد ووصفه جديدة. اليوم بحول الله غنعمل معكم الفراقش بالغلمي بالبصله والزبيب، كيجيو مزيونين. واول حاجة كنعتذر على صوتي وعلى هاد الخنقه اللي فيا د الرواح، انا عاد لحقني الرواح بعيد عنكم، مخنوقه بالدراع كنتنفس وهيداك، وقلت اري نوجد هاد الوصفة هادي. ندوزو نشوفوا المكونات اللي غنحتاجو في هاد الوصفة، خليكم معايا. بالنسبة للمكونات كالتالي: عندي هنايا الفريقشات الغلمي، عندي حوالي 4 الفراقش هنا، يمكن ولا مع 5. عندي هنايا الزبيب، عندي البصله. بالنسبة للتوابل عندي الثومه، السمن واحد شتيتو، الخرقوم، القرفه، الابزار، سكينجبير، شي حاجة د الربيع. هنايا الزيت باش نعرقوا هاد الفريقشات هادو. نخليكم معايا نجوزو نجيبو الطنجره، نبداو على بركة الله. هنايا جبت الكوكوط، نشعل البوطه وغنوضع داك الفريقشات وغنضيف لهم التوابل كاملة حتى من الثومه غنعملها هيدا صحيحه ما غنقطعهاش. نضيف هاد التوابل كاملة اللي عندي. من بعد غنضيف الزيت ونخلي عليه البوطه مهيله، وغندوزو نقطعو ديك البصل باش نزيدوها على هاد العناصر هادي اللي عندي. خليكم معايا. هنا من بعد ما تعرقوا مزيان حتى طاحت ديك البصيله، دابا غنمرقو، نعملو لهم المريقه وغنخليوهم، نسدو عليهم الكوكوط ونخليوهم حتى كيطيبوا مزيان. ملي كيطيبوا مرة ديك الساعة كنزيدو الزبيب وكنخليوهم يتشحروا شتيتو، يزيد يتشحروا يطيب ديك الزبيب ديالنا. من بعد كنقدموهم بالصحة والراحة. خليكم معايا نشوفوا الشكل النهائي ديالو. هنا من بعد ما طابوا نص طيبة باقا فيهم شي حاجة د المريقات، هنايا غنضيف لهم الزبيب، غنضيف ديك الزبيب اللي كان عندي مرقد في الماء، غسلته وخليته مرقد شي حاجة في الماء. غنزيد لها شي شتيتو د الماء، شي كاس هيدا د الماء، وغنشد عليها ونخليها حتى يزيد يطيب ديك الزبيب وتشحت هاد المريقه كاملة. هانتوما معايا. هنا من بعد ما طابوا الفراقش وتشحروا غنغرفوهم. عفوا هلكني الرواح. شفتو كيجيو مزيونين وكيجيو ولا اروع. كيسخنوا في هاد البرودة هادي، كنخليوهم حتى كيتدغمروا مرة وكيتشحروا مرة، كتبقى المريقه كتكون كنخليوها حتى كتعقد مرة وكتجي واقفة. جات بهذا الشكل هذا. بعد ما قدمتهم في طبق التقديم كيجيو بهذا الشكل هذا. كتشوفوا المريقه كيف ني كتجي. عقده ويعني مدغمره. كنتمنى من الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم والوصفه نالت الاعجاب ديالكم، وشكرا بزاف. وما تبخلوش علينا ب les likes وب les commentaires وبارطاجيو الفيديو ودعمونا ب les likes. وشكرا بزاف على les commentaires المزيونين والتعاليق المزيونه اللي كتخليني كل نهار انني نزيد من القدام وننزل vidéos. وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، وكنتمنى لكم تزيدوا تدعموني باش نزيدوا للقدام، وشكرا بزاف.